بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. سبحان الله، ما شاء الله. أصحاب الجنة هم الفائزون. سبحان الله، ما شاء الله، ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته سبحان الله، ما شاء الله. على جبل لرأيته خاشعا. سبحان الله، ما شاء الله، ما شاء الله. على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله، ما شاء الله، ما شاء الله. وتلك الأمثال نضربها